دراري سمعوني مزيان في هذا الفيديو هذا، على غادي ندوي فشي حوايج اللي شي ناس ما فهموش المغزى. كنقولوا المقاطعه، شنو قاصدين بالمقاطعه وعلاش دايرين المقاطعه؟ سمعني مزيان في هذا الفيديو هذا بليز، عطينا ودنك. الاخوان خير الامور اوسطها. علاش ما حملناش فرنسا؟ لانهم كيعيقوا، وبالتالي على حقاش كيجوني شي ميساجات ديال بنادم باغي يعيق عاوتاني في المقاطعه. خويا واحد الفرنسي كنعرف عنده رياض حتى هو قاطعناه. لا خويا السيمو، ما خاصش ندويو على المقاطعه ديال الشركات الكبيره، لا نقاطعوا كاع الفرنسيين واللي عنده شي بروجي. لا هادي اللي كتسمى الروينه. انا كنعرف امه ديال الفرنسيين صحابي كارهين هذا الرئيس هذا، وكتبان لهم هادشي اللي دار هي روينه وهي مضيعه الوقت وهي تيجبد المشاكل. الاخوان راه كاين ناس فرنسيين كارهين هذا الرئيس هذا وكارهين هذه الروينه هادي وما عندهمش مشكل مع المسلمين. داكشي اللي كتشوف في التلفازه راه ماشي هو العامه، راه خاص تعرف. انا عندي بزاف ديال الاصدقاء ديالي فرنسيين ما كاين حتى شي مشكل، حتى هما ما حاملينش هذا الرئيس. وبالعكس الخوت، خاص تكون مزيان مع الفرنسيين وتكون مزيان مع الناس كاملين، ما عمرك تكون حاقود مع الناس. حنا ضد السياسه ديال فرنسا وداك الاستعباد ديال فرنسا والاستعمار ديال فرنسا، ضده، وداك التعياق ديال فرنسا. ولكن مع الفرنسيين بالعكس خاص تكون معاهم مزيان وتعطيهم المثال وتكون كمثال. دابا الدراري فرنسا خدات هادشي ليكستريم، هادشي عليها ما حملناهاش. وحتى انت ما تكونش اكستريميست، ما تاخذش هادشي عاوتاني. هاد المقاطعه ديال ليكستريم قاطعنا الشركات الكبار لسبب واحد، لانهم غادي يضغطوا على الرئيس وراه ديجا ضغطوا عليه باش يبدل. ملي كنقولوا المقاطعه كنقولوا على دوك الشركات اللي محطوطين في البورصه، اللي كتقاطعهم تيبان سور بلاص داك المؤشر ديالهم كينزل. على حقيقه حتى اللي مانفيستين فيهم تيقول اخويا نجر فلوسي نبيع، راه بان لي شي مصيبه غادي طرا. ودوك الشركات كيمشيو كيضغطوا على الرئيس. تخيل معايا انت سيد درويش فرنسي كيخيط لك كوستيم، كتعامل معاه كتخلصوا هوايا، علاش غادي تقاطعوا؟ فين هي المشكله بينك وبينه؟ يقدر هو راه ضد الرئيس، هو ما حاملوش. وبالعكس الا مشيتي تعاملتي معاه وقلتي ليه شتي انا كنتعامل معاك يعجبو الحال ويقدرك. اخوان ما عمر كانت العدائيه والحقد كتوصل لشي حاجه زوينه، هو هادشي اللي دار فيه العدائيه والحقد. ولكن انت ما غاديش تكون بحاله، وخير دليل شوف علاش وصل. راه بنادم كارهو. صحابي اللي هنا فرنسيين في بانكوك كندوي معاهم كارهين وما حاملينش، كيجبد المشاكل. الاصدقاء ديالي فرنسيين هنايا كدوي معاهم عليه كيسبوا ليه الوالدين ما كيحملوش، تيقول لك عندنا 70,000 مشكله في فرنسا والاقتصاد في الضايع وش لا مشاكل، غادي يزيدنا مشاكل اخرى. واش خونا هذا مثالي؟ ماشي يحل لي المشاكل اللي عندنا، بغينا بشي مشاكل اخرى ما بغيناش المشاكل. راه مش غادي تقاطع العالم، راه كاين الهدف ديال المقاطعه. الهدف هو ينظموا داك الرئيس باش صافي غادي تكمش ويدخل سوق راسو ويدير الحساب لكم في الفيوتشر ديالي. الا فكر شي رئيس ولا هاداني تيدير شي حاجه يقول لا خويا هاد الخوت هادو ما بقاوش سالين. هذا هو الهدف ديال المقاطعه. ما تجيش تقاطع واحد الدرويش، ما تجيش تقاطع الناس. انا شخصيا ندوي لك على حنا شخصيا الشركه ديالنا مانفيستيه دابا في لا زون اندستريال ديال ليون، كنبنيو واحد الوير هاوس تمايا اللي غادي يكلفنا 1.6 مليون دورو، يعني 1.6 ديال المليون. وفي الفيتور غادي تشوفني في فرنسا وغادي نمشي في فرنسا، واختي عايشه في فرنسا وعندها الجنسيه الفرنسيه ومجوجه فرنسي اللي حتى هو كاعي على هذا الرئيس وما كيحملوش. وما كنعرفش شي خونا كيحمل هذا الرئيس هذا، يعني لا من صحابي لا من العشران لا من الفاميلا حتى شي واحد ما كيحملو. عادي نمشي لفرنسا نجلس عند اختي، ولا نمشي نكري في ايربين ونخلص واحد خونا، نمشي لواحد لوطيل ديال واحد السيد ونعطيه. عادي ما تمشيش لدوك الشركات الكبار، فهمتي؟ هي مؤقتا، ما كنصحش عاوتاني بها كلشي مؤقتا. علاش مؤقتا؟ لان شوف الاخوان اذا استمرتوا في المقاطعه واحد 3 شهور 4 شهور راه غادي تدمروا دوك الشركات الكبار، ودوك الشركات الكبار غادي يمشيو عند داك الرئيس غادي يردعوه مزيان وغادي يشفوا به الارض وغادي يسبوا ليه الوالدين وغادي يدخل سوق راسو. هذا هو السبب في المقاطعه. وحاجه اخرى مره اخرى ما يقدرش باقي يدوي، ورئيس اخر غادي تفكر هذا الفيلم هذا وداك المزليش الاستشاري غادي يفكروا الا بغى يدير شي حاجه يقول ليه فلان حنا راه ما مسالينش هاد القصص هادو وديجا كانوا ورطونا وخسرونا قد فكنا من هاد الصداع هذاك المسلمين ما عندنا ما نديروا بمشاكلهم. خوت وباش نكونوا واضحين، الشركات الفرنسيه مخدمه امه ديال بنادم في المغرب، يعني فهمتي؟ راه الا قاطعتي كاين جوج حلول. هي اللي شادين الحكومه المغربيه يبداو يدخلوا طويوطا ويدخلوا المستثمر الاجانب، هذا حل، وهذا حل واعر وهذا هو احسن حل. خاص المستثمرين يدخلوا، راه المستثمرين متعطشين ينفستيو في المغرب. شنو هو اليابانيين الدول الاخرين امريكا راه تسلا ما تكرهش تجي للمغرب، تكون قريبه لاوروبا وقريبه لافريقيا وقريبه للخليج وقريبه للعالم كامل من المغرب. ولكن الاخوان باش نكونوا صريحين راه ما عرفناش شنو كاينه في المعاهدات ما بين المغرب وما بين فرنسا، ومعاهده اكس ليبان شنو فات داكشي ما عرفناش. يقدر ان يكون ان فرنسا هي اللي كتوافق على المستثمرين اللي غادي يدخلوا للمغرب، وهنا عكلات، وهنا الا كانت سالين. الاخوان اي موضوع باش تدوي فيه خصك بزاف المعطيات. هو صراحه عرفتي انا تنعرف المستثمرين متعطشين يدخلوا للمغرب، تويوتا كلشي متعطش يحل في المغرب، اللي العامله رخيصه قريب للعالم كامل، جيتي في السونتر العالم قريب لاوروبا امريكا الخليج كلشي. ولكن الاخوان راه ما عندناش المعطيات كامله باش تاخذ دي ديسيزيون
فهمتي التاريخ ديالك في المغرب راه ما قريتيش التاريخ الحقيقي ديالك، لان فرنسا راه فهمتي ما خلاتك تعرف والو على راسك. انت زاديتي اليوم وكنا كنحميوك وتبعنا وزيد تخدم. وحاجه اخرى نكونوا الدراري صريحين، راه من الدبلوماسيه ما عمر تسنى من الحكومه ديالنا تقاطع فرنسا ولا دير شي حاجه في فرنسا. يقدر الشعب يقاطع والحكومه راه ما عندهاش مشكل، ولكن هما يقولوا لا يكون مشكل. ديك الساعه يولي مشكل دبلوماسي ما بين المغرب وفرنسا. في البرنامج ديال الرمضاني مع دريس الدبخشي اش قال لك دريس الدبخشي؟ قال له واش شنو تيبان لك خاصنا نقاطعوا؟ قال لي لا، اللي دار بيتيفكا في سنه فرنسا كتحمل، ولكن انا ما نقولش المقاطعه. بقى كيحاول يزيرو باش يقول قاطعوا، ما يقدرش، ولا قال راه مشكله انا ما نبغيش يقولها، اجي ورطنا. للاسف الاخوان هذه هي الصراحه ديال السياسه والدبلوماسيه، هي واحد النفاق. واخا راه هو يقدر في ديك اللحظه يكون باغي يقول لك قاطعوا، ما يقدرش، وغادي دير مشاكل ما بين جوج ديال الدول، وحنا حاليا في غناء على داك المشاكل، فهمتي، في غناء على هاد المشاكل كامل. حتى هو دريس الدبخشي شنو قال؟ قال لك فرنسا دارتها بيدها تحمل مسؤوليتها، اللي دارها بيدها يفكها بالسنه. هادشي هو اللي قال، ولكن اون فوا قال له دونك نقاطعوا، قال لي لا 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 لا، ما قالش نقاطعوا، لا ما خصناش نقاطعوا. وفعلا احسن رد، يعني لشخص سياسي احسن رد. خوت هاد اللعبه هادي السياسيه الدبلوماسيه وهاد اللعب ما بين الدول لعب مريض صراحه، فهمتي عليها. الواحد من الاحسن يبقى بعيد، سورتو التاريخ ديال فرنسا واحد التاريخ اسود، فهمتي، ما بين الانقلابات والاغتيالات وداكشي اللي دات في افريقيا. هو الخوت دابا ما كاينش الحل من غير غادي تقاطع دوك الشركات، باش دوك الشركات الهدف واحد يضغطوا على داك الرئيس باش يسد فمو يسالوا الانتخابات الجايه، راه ما يطلعش مليون في المية، ما يطلعش، ما يعتبش، لان فهمت هادشي اللي دار ماشي نساو عليه، ما يزقلوش. الفيديوهات هادو درتهم على حقاش بزاف ديال الدراري كيبانو كيتفاعلوا مع هذا الموضوع هذا بزاف وكيهمل الخدمه ديالو. الاخوان انا نقول لك حتى انا نزلت نسبه الخدمه ديالي بواحد 40%، يعني بقيت مركز مع الخدمه 60%. راه هادشي الخوت كياخذ لينيرجي، باش نكونوا صريحين كياخذ لينيرجي. بعد ما تقاطعوا دوك الشركات غادي يضغطوا على الرئيس الفرنسي، غادي يسد فمو، غادي يغبر وما يبقاش يعاودها، صافي غادي يعتذر. واخا الاعتذار كيبغي شي ناس مؤدبين ذو ادب واخلاق ورجال، وهذاك ماشي راجل وماشي مؤدب، ونوريك الداعي علاش ماشي مؤدب. شفتوا هاد الدراري كيدوي في تويتر؟ داكشي راه في مارس قبل من هاد المشكله، راه ما مربيش، راه خونا ما مؤدبش، خونا راه ما فهمتي، ما تفهمش مالو. شو كيدوي مع السلطات المغربيه بحال داكشي ديال هو اللي كيحكم، ديك اللعبه ديال الاوامر نفذ. داكشي اللي قراونا ديال بليز، لا ديال هما قراونا سيل فو بلي، فهمتي، داكشي اللي قراوك ديال سيل فو بلي ودوي بالادب، لا راه ما خونا ما فيش، سمعتي، ما كاينش ماشي سيل فو بلي لي زوتوريتي ماروكين، لا فهمتي، يعني هاك امر بحال راه خدامين حنا عند باه. خوت تبارك الله عليكم، دابا 11 قسمين، ال11 عندي واحد الميتين خصني نمشي نوجد ليه. المهم الخوت هذاك اكستريميست، انتوما ما تكونوش ديز اكستريميست بحالو، ما تقاطعش كلشي، غتقاطع دوك الشركات شي مؤقتا بين ما يضغطوا على خونا، ماشي الفرنسيين كاملين صاحبي، بزاف اصاحبي. فرنسي كيبيع الحوايج، كيبيع الصبابط كيقدم هوايه، كيبيع دي كوستيم كيقدم هوايه، فين مشى اخي في هذه القصه؟ بالعكس خاص تعاملوا مزيان وتجروا جهتك. اللعبه ديال الاسلام باش انتشر بالاخلاق، وانتشر انهم كانوا كيجروا الناس لجهتهم وكانوا كيبانوا مثال للناس. اندونيسيا راه بعيده على العالم العربي، بعيده ياك، وهي اكبر بلد اسلامي في العالم اللي فيه اكبر كميه المسلمين. علاش؟ لان مشاو واحد الناس مسلمين اللي كانوا مثال في الاخلاق وكانوا مثال في التعامل، والناس شافوهم وبغاوهم، والكلمه هي الكلمه، والناس تما ولاو مسلمين. الخوت غادي نسالي ستوريات هنايا، وبليز كون مثال يوميا ملي كتعامل مع الناس، كون مثال. ولا تلاقيتي مع فرنسي، اسباني، اي واحد من العالم، امريكاني، كون مثال، عطي واحد الصوره زوينه، راك مسلم دونك كتمثل الاسلام، كون زوين وتعامل زوين. الدراري العدائيه لا، الحقد لا، والله راه ما توصل حتى لشي حاجه. هاد العدائيه والحقد راه هو هادشي، دابا هو بدا هاد الحقد هذا، وشفتوا فين وصلوا، شفتوا دابا ولا غير تيرطب الهضره، وشتي ولا اصلا مدلول والقيمه ديالو نزلات، ولا دل من الدل. الدراري بالمناسبه درت هاد السطوريات هادو لان البعض، ماشي كلشي، البعض تيقول لك نقاطعوا هذا في مراكش، نقاطعوا هذا عنده رياض كذا، نقاطعوا هذا الفرنسي داير مشروع هنايا في المدينه في المغرب. لا بالعكس، هاد الدراري كونوا مثال وتعاملوا معاه مزيان، وعطيوه مثال وقول لي شوف حنا كي دايرين. الخوت هادشي كامل كنديروه على قبل ما كاينش حريه التعبير. الا هنتي ليا با امي، راه الرسول بحال با امي، ما يمكنش ليا با امي وغادي نسكت لك. هادشي علاش درنا هاد رده الفعل، والواحد راه خصو يقابل خدمته. راه الايامات انا كما قلت لك نزلت من خدمتي، وبالرجوله راه ما غادي ينفعك الا خدمتك، وبالرجوله سير قابل خدمتك، وبالرجوله الدراري هاد الصوره راه ما كاينش معاهم غير المشاكل. راه مثلا انايا راه واحد الحمله تشهيريه في لي جروب كاملين، فهمتي، تيحطوا تصويرتي. وحاجه وحده اللي نقول لكم، ومنهم الاصدقاء ديالي تيقول لي اخويا السيمو جاياني حمله على قبلك، والله يرحم لك الوالدين اخويا السيمو، تكاعز بلا مشاكل. الخوت راه ما تيدخل لا ربح لا والو من هاد الفيديوهات هادو من غير الصداع، ولكن ما كتسناش الربح من ورا الرسول، بحال كتسنى الربح من ورا باك وامك، ما عمرك كتسنى الربح من ورا باك وامك، بحال هكا حتى الرسول. وحاجه اخرى الخوت اللي كيبوستو في الجروبات، خليو لي كومونتير ما تمسحوهمش.
انا عارفه حمله شهريه ودايزه وانتم ماركترز وانا ماركترز وحنا مفاهمين، فهمت؟ انا هانيه راه هانيه دايزه هاد الوقيته هادي، ولكن بليز وقع راكم ما تقدروش ديروها. خليو لي كومونتير، علاش كتمسحوا لي كومونتير؟ كتخليو لي كومونتير اللي في صالحكم، ولا كطريت لي كومونتير ماشي في صالحكم كتمسحوه. على حقيقه الخدع تيجيو عندي الناس تيقول لي اخويا السيمو كتبت كومونتير على هذا البوست هذا ومسحوا لي، اخويا السيمو كتبت كومونتير على هذا الفيديو هذا ومسحوا لي، اخويا السيمو جاوبت على هذا ومسحوا لي، اخويا السيمو تيخليو حتى شي حاجه اللي توضح الامور ولا كذا، اي حاجه معاك تيمسحوها. ها واحد البوست صيفطوا لي واحد خونا حتى هو يا الخوت خصني نمشي، الميتينغ قرب. البارح الصديق ديالي دوا معايا من المغرب قال لي خويا السيمو كنا في واحد الميتينغ وتشفتي في الميتينغ وبقاو تيدويو على كيفاش نكالميو هاد خونا هذا، وانا خويا السيمو تيبان لي هاد الصداع ما عندك ما دير به. قلت له اخي شوف انا راه دويت وبنادم اللي فهم راه فهم وانا غادي نتكل على الله. المهم الخوت كاين بزاف باش ندويو، ولكن غنمشي بحالي والله الا نمشي بحالي الخوت باش الله نشد الدراري. عندنا شي خدمه. المهم جاي الكثير والوفير ان شاء الله. عاوننا بزاف ديال الدراري ديالو اي كوميرس، باقي جايه شي حاجه. المهم الدراري الحقد لا، الكراهيه لا، العنف لا، ديك العدائيه لا. انا راه غادي تشوفوني في فرنسا، حنا راه مانفيستين في فرنسا، ولكن كاين فرق ما بين الحكومه الفرنسيه والسياسه الفرنسيه والفرنسيين، كاين فرق يعني فهمتي. حاول تفهم هذه تدخلها لدماغك وتبارك الله عليك.